التقدير بالنسبة لي كان حاجة صعبة جدًا، بسبب إن أنا كنت آخدة فكرة تانية خالص في إعدادي وثانوي وابتدائي، إن الكلية دي أسهل حاجة في الدنيا، اللي هو هارتاح من المذاكرة والدنيا دي، بس أنا فعلًا ما ارتحتش. أول سنة في الكلية كانت صعبة أوي، بالنسبة إن أنا واجهت حاجات أول مرة أشوفها من أبحاث presentation. والبرزنتيشن ما كناش عارفين طبعا ان احنا نقف قدام دكتور وقدام اساتذه ان احنا نتكلم وان احنا نقول. فطبعا بالنسبه للبرزنتيشن ده كان صعب جدا ان احنا واحد يجي يقف واقفه قدام الناس دي كلها ويتكلم بحاجه، يشرح حاجه على البورد. جروب، إن أنا أدخل في جروب ويقولوا لي وحدوا الفكرة بتاعتكم علشان نعرف نوحدها ونشتغل، وفي الآخر نطلع بفكرة واحدة. والجروب تيم بيتكون من 8 أفراد 7 أفراد. أنا ما اتعودتش في حياتي، أنا طول عمري باشتغل لوحدي. لا ده انت عندك تقييم على مشروع كذا، فطبعا انت عايز تختصر الوقت ده كله وتعمل حاجه انت مش فاهم اصلا ازاي هتعملها، لانك انت ما اتعودتش تعمل مشاريع في جامعتك وانك انت تقدم حاجه زي كده في المدارس اصلا عموما. لكن دلوقتي احنا كل ثانيه كل اسبوع في ريسيرش، في اساينمنت، في تاسك، كل ده بيتسلم وكل ده انت بتقيم عليه. فاحنا دلوقتي احنا اتصدمنا من حاجه زي كده، بس بدانا نتعود طبعا بس بعد فتره كبيره. أهلا بيكم. زي ما اتفقنا الحلقة اللي فاتت إننا هنتكلم بعمق وتفاصيل أكتر عن أهمية المهارات الحياتية لمستقبل ولادنا، وقد إيه تعليم 2.0 هدفه إكسابها لجيل بكرة. وبفكرك لو ما شفتش الحلقة اللي فاتت ضروري تشوفها، وهتلاقي الرابط بتاعها تحت الفيديو في أول تعليق. ومن الحاجات اللي عرفناها في الحلقة اللي فاتت إن إطار المهارات الحياتية في منهج تعليم 2.0 مكون من 14 مهارة موزعين على 4 أبعاد. هما: البعد الأول تعلم لتعرف، البعد الثاني تعلم لتعمل، البعد الثالث تعلم لتكون، البعد الرابع والأخير تعلم لتعيش. أنا إسراء رفاعي. وأنا آية أحمد، وهنتكلم النهاردة عن مهارات التعلم أو المهارات العلمية الموجودة تحت بعد تعلم لتعرف. ولادنا مش محتاجين إنهم يحفظوا المهارات ويسمعوها في الامتحان. طب يا ترى بيتعلموها ليه؟ عشان ابني يبقى فاهم فعلا ويربط اللي بيتعلمه ويطبقه في حياته، عشان ما نسمعش عبارة حافظ مش فاهم. لما يقدر يبحث عن المعلومات بنفسه ويستخدم المناسب منها في كتابة بحث، فلما يروح الجامعة ما تكونش أول مرة في حياته يعمل بحث، ولما يعتمد على نفسه في إنه يحدد مشكلته ويحلل أسبابها ويجرب يلاقي ليها الحلول المناسبة. أكيد هكون مبسوط لما ابني يبتدي يناقشني ويسأل أسئلة في صلب الموضوع، وكمان لما يبرر وجهة نظره ويشرحها ويدافع عنها ويقدم الأدلة المناسبة عليها. هقدر أعرف موهبة ابني الحقيقية لما الاقيه بيقدر يتخيل أو يعبر عن فكرة أو حل قضية من القضايا اللي بيدرسها في المدرسة، ويقدر يرتب الأفكار بتاعته ويعبر عنها كحل المشكلة أو موقف حياتي. كل الحاجات دي وأكتر بتحصل لما ننمي عند ولادنا مهارات التعلم الموجودة تحت بعد تعلم لتعرف. ممكن حد متخصص يسأل: هي المهارات دي بيتم إكسابها للولاد في المدرسة ولا الولاد بيتولدوا بيها؟ سؤال حلو. الدراسات بتقول إن الأطفال بيكتسبوا المعارف والمهارات بسهولة، وبيقترحوا إن مناهجنا تتضمن أنشطة بتنمي النوع ده من المهارات، وده اللي حصل في تعليم 2.0. تعالوا ناخدكم في رحلة استكشافية عشان نعرف إزاي بيتم تنمية المهارات دي عند الولاد. في مرحلة رياض الأطفال بيبدأ الولاد الملاحظة وبيحددوا أوجه الشبه والاختلاف، وده بيتم من خلال كتاب المدرسة. وفي أولى ابتدائي بيبدأ يتدرب على معرفة العلاقات والروابط ويلاحظ أوجه الاختلاف في العادات والتقاليد بين الثقافات المختلفة. وبنكمل معاه فبيبدأ إن هو يتعلم إزاي ممكن يطرح أسئلة عن موضوع معين، زي إن هو يطرح أسئلة عن أهمية أعضاء الجسم. التدرج ما بين الملاحظة والمقارنة وإدراك العلاقات ووصولا لطرح الأسئلة والمناقشة، ده بينمي عند الولاد مهارة أساسية اسمها مهارة التفكير النقدي. تعالوا نشوف درس من الدروس في سنة تانية ابتدائي. بيطلب المعلم من التلاميذ إن هم يبتكروا شيء يوفر لنبات أو لحيوان بيئته الطبيعية اللي ممكن يعيش فيها. بيبدأ التلاميذ يتقسموا في مجموعات ويحددوا المشكلة ويطرحوا الأسئلة، وبعد كده بيشجعهم المعلم على إن هم يطرحوا أكبر كمية من الأفكار ومن الحلول، وده اللي بنسميه مهارة الطلاقة. بتستمر خطوات تنفيذ النشاط وصولا لخطوات التصميم الهندسي، تحديد المشكلة، تحليل عناصرها واتباع الخطوات، ده بنسميه مهارة حل المشكلات. ابتكار الحلول وتنظيمها وترتيبها وربطها ببعضها البعض واختيار أفضل الحلول، ده بنسميه مهارة الابتكار أو الإبداع. مهارة حل المشكلات ومهارة الإبداع مهمين لتعليم ستيم، اللي هو عبارة عن تعليم العلوم والهندسة والتكنولوجيا والرياضيات. زمان كان المدرس بيسأل السؤال المشهور جدا: نفسك تطلع إيه لما تكبر؟ دلوقتي المدرس بيسأل الولاد إيه المهن اللي ممكن تكون موجودة في المستقبل ومش موجودة دلوقتي، وده بينمي عند الولاد القدرة على التخيل والابتكار.
كمان بيطلب منهم انهم يفكروا في المهارات والمعارف اللي ممكن تحتاجها مهنة زي دي، وده بيخلي عند الولاد الشغف في انهم يتعلموا المهارات والمعارف اللي بتخليهم يقدروا يشتغلوا مهنة زي دي في المستقبل. وبكده هنقدر نعرف ان تنمية المهارات بيتم مع الولاد من بداية مرحلة رياض الأطفال وبيتطور معاهم لحد لما يكبروا. وبالمناسبة هنلاقي في التعليقات او في وصف الفيديو مجموعة من الروابط اللي هتساعدنا ان احنا نعلم ولادنا المهارات. رحلتنا انتهت، وبنهايتها بقى واضح قد ايه تعليم 2.0 حط اهتمام كبير على تنمية مهارات التعلم عند ولادنا. اكتب لنا في التعليقات عن تجربة شخصية أو موقف مريت بيه حسيت فيه بأهمية واحدة أو أكتر من مهارات التعلم سواء معاك أو مع ابنك، أو اكتب لنا عن سؤال بيدور في ذهنك حول تعليم 2.0. نشوفكم في حلقة جديدة من جيل بكرة.